التشهد الوسطي. الشهادة في التشهد الوسطي. قالوا الأذان ما أقول الاسم فقط. نعم. وإنما أقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عليا أمير المؤمنين وأولاده المعصومين حجج الله، وأشهد أن فاطمة الزهراء أسوة الله كبرى، وأنها حجة على حجج الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم بظهور الحجة والعن الجبت والطاغوت. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.